السلام عليكم صحباتي الزوينات الفنات المهمات ديالي الغاليات. نهار جديد وفيديو جديد اللي كنتمنى يلقاكم بصحة جيدة وباش ما كتمناو. بادي لكم البنات هذا الفيديو من الصباح، غنشارك معكم داكشي اللي قدرت ندير اليوم باش ما نبقاش غابره. وشجعوني البنات، ما تنساونيش من لايكات، partage الفيديو، تعليقكم الزوينة اللي كتشجعوني بها. هنا البنات من بعد ما فقت درت غسلت وجهي، درت l'écran صافي، وجيت هنا البنات مشط شعري. شوفوا البنات اللي كتقولوا لي شعري، انا راه ما عرفتش، انا عندي شعري خاوي اصلا من صغري، عندي شعري خاوي من القدام، فهمتوا؟ داكشي علاش الاغلبية انا كنبغي ندير الفرقة ماشي انها موضة ولا انا عمرني ما عرفت الفرقة كانت موضة. انا فقط من قبل ما نتزوج انا كتعجبني الفرقة هكايا كنديرها، فهمتوا؟ كتعجبني الفرقة هكايا كنديرها وصافي. هذا ما كان، جيت نوضح لكم. وشكرا شكرا كلكم تقريبا البنات في الفيديو السابق كتكتبوا لي جاك شعرك هكاك جاك شعرك زوين، ان شاء الله غنخرج. حمستوني نبقى ندير هكاك لشعري، غادي نخرج وغادي ناخذ بوندوات. عرفتي دابا ال bandeau مع اللي كنت دايرة في اخر فيديو قلبت عليه ما عرفتش فين حطيته. غادي نخرج ان شاء الله وغادي ناخذ بوندوات اللي نبقى هكايا نديرهم. هانتي شوفي اختي شعري هكايا، هانتي نوريك اختي. انا كيعجبني الصراحة، انا كنرتاح هكايا ندير شعري، ولكن حتى هكاك الصراحة جاني زوين. كلكم قلتوا لي جيتي منورة جيتي منورة جيتي منورة. البنات كاين الفرق، انا ما كنعرفش نقاد راسي، الحمد لله عندي حقي في الزين، ولكن ما كنعرفش نقاد راسي. كاينه اللي واخا ما زويناش كتعرف تقاد راسها وكتبان زوينة. كنتمنى تفهموني. صافي دابا عرفتي اليوم البنات صباح الصهد، غادي نحاول نجمع شعري ونخليهش مطلوق غير يصهدني. والله تبارك الله، عرفتي مقارنة البنات شعري مقارنة مع كي كان قبل ما نبدا هذيك الوصفة ديال السدر، والله حتى شعري تبدل بزاف البنات. حتى كان كيطيح ليا بزاف بزاف بزاف. اختي ندير هادي عتقت الوحيل ولات الصراحة البنات فديك الشدة اللي كندير هكا وكندير القراصه ولات كضرني هنا، كنحس بهاد البلاصة كضرني. غنجمع شعري غير هكا البنات هاكا اختي، هاد الشدة مريحه هكا. صافي اختي كاسه في الدار ندير ليها هكايا، غادي نمشي اختي، غادي غير نشقى زعما. صافي واختي انا غادي نكحل عينيا. هانتي البنات كتقولوا لي كحلي عينيك ريهام، انا اصلا عندي ما عرفتش عينيا ولاو مؤخرا ضاريني لدرجة ما بقيتش كندير النظر ديال الشوف. هذاك واخا ديك السبيطار اللي كنت دوزت فيه خرجوا لي نظاظر، الاغلبية اللي دوزوا فيه كيتشكاو ولاو كيتنفخوا لي عينيا مؤخرا، وحيدت النظاظر ما بقيتش كنديرهم. النظاظر ما كنديرهمش انا بنات النهار كامل، واخا الطبيب قال لي ديريهم نهار كامل ما ولفتهمش، كنديرهم غير مع التليفون. دابا ما بقيتش كنديرهم لا مع التليفون ولا بلا تليفون. بغيت الصراحة ندير غير شي نظاظر يكونوا غير وقاية من الاشعة ديال التليفون. راكم عارفين البنات واش كتكوني خدامه البنات باش كنكحل عينيا. ها انت اختي مريود ديال درهم والكحل البلدي، هذا هو اللي كندير انا. عينيا حساسين ما نقدرش ندير ليهم القلم ولا شي حاجة اخرى من غير اختي هاد الكحل البلدي. وبصراحة البنات فاش كنكحل بيه كنحس بعينيا ولاو عينين، والله العظيم حتى الشوفه ديالي ما كنحسش بعينيا باقيين كيضروني. هانتي اختي واحد المتتبعه كتبقى تقول لي كحلي عويناتك. هانتي اختي انا شوفوا الفرق هانتوما البنات، سبحان الله الفرق فاش كتكحلي عين والعين الاخرى كتبقى ما مكحلاش، كيبان واحد الفرق قد الارض مع السماء. والله كتحسي بعينيك تحلوا رجعوا عينين. هاد الكحل هذا زوين، غير الا بغيتو تاخذوه البنات تاكدوا من شي وحده كديروا هكايا، كتصايبوا على اليد، كيديروا فيه علو في التمر، كيكون صحي للعين، كيعالج العين. راه حتى الدراري رجاله ملي كيضروهم عينيهم راه كيكحلوا به. وصافي البنات نمشي نجمع، غنجمع البيت نعاس هو الاول، نقلب على داك ال bandeau نديرو، نجمع به شعري اختي بكم انا اختي غنديرو، نمشي نخرج ونشري بوندوات. ما عرفتش فين حطيته والله، ما عرفت فين حطيته. نتريحو اختي هادية راه هادي ناري، ما يمكنش البنات شحال زوينة، وديال الصيف ريحتها sucrée. ويلا البنات هانتي معايا اختي نشارك معاك هاد الروتين ديال اليوم. ما تنسينيش راه درت l'écran البنات، درت l'écran هذا ديال dermato، راني باقا كنديرو البنات، غير تقادا ليا ديال l'anti-taches باقي ما خديتوش، وهذا حتى هو ما نستغناش عليه. البنات اللي كيقولوا لي باقا كديري Daylong، باقا كندير Daylong، ما عمرني نستغنى عليه، حيت هو احسن l'écran لقيت من بعد ما جربت بزاف بزاف ديال الانواع، هو اللي ارتاحيت عليه والحمد لله. كلشي كاع اللي جرباتو كيعجبها وكتبقى ديرو. يلا البنات ما ونبداو كلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنا البنات غادي نبدل هاد ليزار اللي على الناموسيه، غنحيد هذا ديال المبره وغادي ندير داك الاخر داك الخفيف. بصراحة البنات ملي كيسخن الحال كنولوا نبغيو بحال هاد الخفاف، والدار عندي انا كتسخن صراحة هو زوين البنات. هاد الكحل عجبني حمقني، راكم شفتوا كيفاش جا على الناموسيه، ولكن صافي غادي نحيدو دابا حيت صافي راه كنبدلهم تقريبا ما عرفتش واش 10 ايام ولا 8 ايام وهو على الناموسيه، راه تقريبا كل سيمانه كنبدلهم انايا. صافي هنايا درت هذا البنات، كاين اللي منكم عجبهم كاين اللي منكم ما عجبهمش. صراحة البنات هو بحال هادو هما اللي كيليقوا في الحال سخون وفي الصيف، وجا زوين على الناموسيه. هانتوما شفتوا كيفاش جا، فاش كتنعسي كتحسي براسك، كتحسي بالناموسيه باردة ماشي سخونة، وثاني فاش كيسخن الجو كتبغي هادوك اللي سخيخنين. شوفوا البنات هادوك جوج مخدات الكحلين يلاه صايبتهم، صيبهم لي واحد السيد كيصايب هكا الطلامط وهادي، صايبهم ليا عمرهم ليا باللاواط. وشوفوا البنات انا صراحة درتهم على قبل النعاس باش نعسوا عليهم، ولكن جاوني باقين منفوخين، انا ما كنقدرش على المخدة كتكون باقا هكايا منفوخه، قلت حتى تهبط شوية ونولي نعس عليهم. درتهم في بلاصة المزوده البنات، قولوا لي واش جاو هكاك زوينين ولا نرد المزود. حيدت المزود ودرت هذوك من اللور 4 المخدات، انا بان ليا هكا جا احسن. صافي هنا البنات غادي ندوز التطيبه على البيت. شوفوا البنات كتقولوا لي ديري ال Gerflex راه ناقص في الثمن راه رخيص، كتبوا لي الثمن ديالو الله يخليكم، راه انا فاش كنمشي نسول ما كنلقاش رخيص. عندنا تقريبا جوج اللي كيكون عندهم راه ما كيبيعوش، راه كيتقام تقريبا غادي يتقام غلا من ال moquette اللي بغيت نديرو في البيت كامل. وقلت البنات واش الا درتو وجريت هكا الناموسيه ولا الكوافوزات واش ما يتقطعش، تتخليو ليا البنات اللي دايرينو. صافي هنا هذا هو الشكل ديال بيت النعاسه البنات. دابا وصلنا لاخر مرحلة اللي هي التعطير، وما كاينش احسن من هاد يارا نعطروا بها ريحتها فنه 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 يا البنات. وهانتوما شوفوا المخدات كيف جاو فوق الناموسيه بربعه، قولوا لي واش نخليهم هكا ولا نرد المزود. وصافي البنات غادي نعطر البيت وغادي ندخل الكوزينة باش نكرس العجينة، حيت راني قبل ما نبدا لكم الفيديو فطرت وعجنت العجينة هي الاولى. صافي اختي عرفتي واحد الريحة يا اختي في هاد يارا كتبقى في البيت وفي الفراش ما يمكنش. البنات هنا بديت كنقرص في العجينة، راه عجنت العجينة هي الاولى. الحاجة اللي قلت لكم انني غادي نشاركها معاكم واللي كاين اللي بعد البنات اللي قلالين هما اللي عرفوها، هو الصالون البنات. واخيرا اختي جاوني طلامط، راهم محطوطين يعني الصالون راه ملمط، ولكن علاش البنات ما شاركتهمش معاكم؟ على قبل الموكيط، حيت الموكيط البنات ما لقيتش هذاك اللي باغا انا، العبار اللي عندي ما لقيتوش. كاين واحد هو اللي commanda لي عليه، قال لي راه commandيت لك عليه غادي يجي وما غادي يوصلني حتى السيمانة الجاية عاد غادي يوصلني. داكشي علاش قلت انا باش مني نشارك معكم الصالون نشاركو معكم كامل مكمول يكون مفرش. انا بغيت ناخذ ال moquette زربيه البنات دوك ديال تركيا هو اللي بغيت ناخذ. وقولوا لي واش نتسنى نخلي لكم نتوما الراي البنات، واش نشارك معكم الطلامط هكا واخا باقا ما جبتش الموكيط، ولا نشاركهم معكم ونخلي حتى نجيب الموكيط وباقا ليا الخاميه البنات. الخاميه ما غنديرهاش دابا ان شاء الله حتى لمنرا العيد. عاد غادي نصاوب الخاميه. صافي البنات يلا خليو ليا جاوبوني واش نشارك معكم الطلامط. دابا راهم الصالون ملمط باقي، قلت لكم غير الموكيط غادي يوصلني السيمانة الجاية، هادشي علاش ما باقا ما شاركتش معاكم. صافي هنا البنات من بعد ما قرصت العجينة خليتها كتخمر، دزت غادي ندير الغدا. غادي ندير البنات واحد الطويجين ديال الحوت، درت تمايا بطاطا خيزو قطعتهم دوائر، وهنا كنصاوب الشرموله ديال الحوت، قزبر ومعدنوس، الابزار، خرقوم بلدي والكمون. طلقت الشرموله بشوية ديال الماء وغادي نزيد عليها الخل ديال الحامض، كيمكن لكم تزيدوا الحامض تعصروه، وغادي نحك الثومه. صافي وغادي نشرمل الحوت. واحد الحوته البنات ديال الطاجين والله ما عرفت شنو سميتها، غسلتها وقسمتها، ما غاديش نديرها في الطاجين، غادي نديرها اختي في هذيك القويميله الجميلة العجيبة ديالي. عرفتوا البنات كتجي لذيذة لذيذة ودغيا كطيب الحاجة، هي سريعة على الطاجين، الطاجين كياخذ الوقت، هي ما كتاخذش الوقت في الطياب. عرفتوا نقول لكم تقدر طيب اكثر، سريعة اكثر من الكوكوت. صافي هذيك الشرموله البنات قسمتها على جوج، النص شرملت به الحوته والنص غادي نشرمل به هذيك الخضيره اللي درت، خيزو وبطاطا اللي قطعتهم دوائر. صافي وغادي ندوز عرفتوا دغيا دغيا وكيجي غديوه ما تشبعوش منها. تما قطعت الفلفله حمراء اللي غادي نزوق بها من الفوق، وخديت اختي القويميله حكيت فيها واحد المطيشه كبيرة اللي حيدت ليها الزريعه وحكيتها، ودرت خيزو هو لتحت حيت كيشد الطياب، درت من فوق بطاطا، وغادي ندير الحوته ديالي، وغادي ندير الفلفله الحمراء حلوة مزيود ديال الحار، وندير الزيتون والحامض مصير، والزويته غادي نديرها حتى للتالي. راه ما درتش الزيت، باقي ما درتش الزيت. صافي ديك الشرموله اللي بقات ليا زدت ليها الماء وهي باش مرقت، وغادي ندير الزويته حيت ما كنديرهاش في الاول. وصافي البنات هنايا زدت واحد الدوائر ديال الحامض، شوية ديال الحامض مصير والزيتون، وهذه اختي هي الغديوه ديالي. نقص عليها البوطه ونخليها عرفتوا راه دغيا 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 كطيب البنات. صافي هنايا دزت من بعد ما خمرات العجينة شعلت الفران، وغادي فاش كنخلي العجينة البنات انايا كنعجنها وكنخليها تفيض في الخميره في القصريه، ملي كنقرصها دغيا دغيا كطلع ليا في الخميره. واحد الكارثة طرات ليا اليوم يا البنات، طفات ليا اخيب حاجة توقع لك هي طفالك البوطه على الخبز. والله العظيم يا البنات يلاه رميت هذوك الثلاثة الاولين، درت 6 رميت 3 الاولين وهي طفى ليا ليهم الفران، وانا ما كنعرفش تي باش زوينة تكوني كتعرفي تركبي البوطه، ما عرفتش نحول البوطه ديال الفورنو للفران ونكمل فيها طياب، ما عرفتش اختي. وانا نعيط لواحد صاحبتي لقيتها حتى هي بحالي ما كتعرفش تركب البوطه، وهي تقول لي اجي جمعي الخبز، وهو ساكنة غير حدايا، قالت لي جمعي الخبز واجي كمليه في الطياب. صافي جمعت الخبز ومشيت حطيته ليها ورجعت هنا قلت لها راني، قالت لي جلسي تيطيب، قلت لها لا غير طيبي لي وخليني نمشي راني باقا هادي الروينه. صافي هنا البنات رجعت كنغسل في الميعنات، والبنات اللي باقا ما حطاتش like تحط ليا like، partage الفيديو باش تشجعوني يا البنات. دخلوا عندي التيك توك راه كنحط لكم تمايا التيك توك والانستغرام يومية ريهام، مرحبا بكم. باش البنات الا اختي صافي هاد القناة ما بقاش فيها الرزق، نشوف نحمس راسي نبقى تمايا، راكم عارفين التيك توك والانستغرام بعدا ساهلين ما فيهمش تماره اللي كاينه في اليوتيوب. صافي هنا البنات غسلت اختي، درت جافيل، عرفتوا ريحه الحوت ضروري اختي من جافيل. نغسل الكويسات هما الاولين، هادو المواعن ديال الفطور وشي موعنات من العشاء ديال البارح كنت درت لهم les pâtes العشاء وبقاو المواعنات ما غسلتهمش. صافي هنا غنغسل البراد، عرفتوا خاصني براد ديال البنات ان شاء الله نشري قبل العيد، ضروري خاصني براد. كنت خديت بلاطو، شريت بلاطو ديال l'inox، خاصني ليه شي بريريد وناخذ ليه حتى شي كويسات يكونوا زوينين. وصافي البنات هنا اختي غسل ما تغسل، غادي نشار اش غادي كنفكر شنو ندير ال goûter، قلت غادي ندير غير الكريب، اصلا ولدي كيعجبو وشحال هو طالبني عليه كيقول لي ماما ديريه ليا، غادي نديرو ان شاء الله. صافي هنا البنات غنغسل المواعنات، ندوز نجمع الكوزينة. وهنايا البنات غادي نخوي الشبكة، كندير فيها الماعن حتى كيتسقطروا، فاش كيتسقطروا كنحيدهم وكنرجع كل حاجة لبلاصتها، كنخلي فيها غير الكيسان والطبيسلات ديال الاستعمال اليومي، والباقي كنحيدو باش ما تبقاش ليا هكاك عامرة ما كتجيش زوينة. صافي هنا البنات شوفوا اختي، ها هي المقيله ديالي طابت ديال الحوت اللي شهيتها، تسمح لي راه ما كنتي البنات شحال جات زوينة، ونقصت ليها طابت على المهل، درت فيها وريقات ديال سيدنا موسى، عرفتوا ما نقولش لكم كيفاش جات. وصافي البنات دابا غادي نطفي عليها ونخليها ندوز نكمل جميع الكوزينة ونخلط الكريب باش عشية نطيبو، وها نتوما معايا. صافي هنايا البنات غادي نخلط الكريب، غنشارك معكم بيضة، نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق ديال السكر سنيده، و3 المعالق ديال الزيت. بيضة، نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق ديال السكر سنيده، و3 المعالق ديال الزيت. انا ما عنديش السكر سنيده درت السكر. صافي وقبيصه ديال الملح باش نعادلو الذوق، وفانيا، وزلافه ديال الدقيق بالعبار. صافي خديت هذوك المكونات ضربتهم واحد شوية، وبديت كنزيد ديك الزلافه ديال الدقيق تدريجيا بالمعلقه. صافي البنات هذا هو القوام، يمكن لكم تخلوه يبات في الثلاجة كيف ما تعطل كيف ما مزيان، راه ما فيه لا خميره حتى شي حاجة اختي، طحنيه بالليل وفيقي الصباح وطيبيه لوليداتك. صافي غطيته تما وخليته، وعييت يا البنات واخا هكا قلت نكمل، عاد صافي نكمل، كيبقى ليا غير جفيف هكا حتى كنتغداو في الكوزينة، كنخلي الجفاف هو اخر حاجة باش نخرج من الكوزينة ونخليها نقية. صافي هنايا كنغسل غير المعينات اللي درت بهم الكريب دابا، وغادي ندوز اختي نحط الغديوه باش نتغداو. هنايا غسلت salle à manger، وغادي نقلب هذا، غادي نقلب القلعة البنات. شكرا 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 المتتبعه، راه كما كتستافدوا مني حتى انا كنستافد منكم. قالت لي واحد المتتبعه قلبي القلعة على العرض اختي، قلبتو جا هو هذاك. شتي راه بعض الاوقات كنخدموش عقلنا. صافي تما البنات مسحت الفران، وصافي حطيت المقيله ديالي اختي، وغادي نحط الخبز. جبت غير واحد جوج خبيزات، والخبز الباقي باقي عند البنت اللي قلت لكم كملت ليا، شكرا ليها عتقاتني وحق الله العظيم. الا اصعب حاجة طفالك البوطه على الخبز وتكوني ما كتعرفيش تركبي البوطه وما معاك حتى شي واحد في الدار. صافي البنات هذه هي الغديوه ديالي، غادي نحط هنا مع باقي سخون، غادي نحط هنايا في طبيسيل ونتغدى. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهنايا البنات غادي نبدا نطيب في الكريب. شوفوا البنات انا عندي هاد المقالي ديال طيفال كناخذهم، عرفتوا عندي جوجات باقيين مزيانين ما كيلصقوا ما حتى شي حاجة. المشكلة كيطيروا ليا الايدين ديالهم، ما عرفت هاد المشكلة منين. والكريب ضروري البنات المقله تكون عندها ايدها، باش مني كتحطي داك الكريب يطيب كتوزعيه هكا على المقله كاملة باش كتجيك الكريبه رقيقه، فهمتوني؟ عرفتوا عتقاتني ثاني البنت صاحبتي شي باش زوينة تكون عندك شي صاحبتك ساكنة هداك كتعتقك في المواقف الصعبة. صافي جبت من عندها هاد المقيله هادي، طيبت فيها البغرير دغيا دغيا تنخرج ونشري مقيله. مشكلة يا البنات دابا المقيلات عندي باقي مزيانين، ولكن المشكلة البغرير وهادي راه كنطيبهم فيه، ولكن الكريب راه كيبغي ضروري كل يد باش كتشدي وكتوزعيها على المقله كاملة. صافي البنات ها نتوما شوفوا عرفتوا راه هاد الكريب اللي عطيتكم راه ناجحة، واخا تكوني اول مرة غادي ديريها غادي تصدق معاك. صافي هنايا كملت، وها نتوما البنات ها هو الكريب ديالي كملته في الطياب. شوفوا كيفاش كيجي البنات، شفتوا هذه اللي كنت طيبتها في المقله ديالي الاولى. شفتوا دابا غادي هذه دهنتها هنايا المروان، درت ليه جوجات، وحده كلاها وهي وحده غنعطيها ليه دابا كيحماق عليه. انا نطيب ويقول لي اعطيني ماما. هانتوما البنات شفتوا الكمية اللي خرجت ليا. دابا غادي ندهنو بهاد الشكلاطه البنات. الشكلاط هذا لقيتوه غير خذوه، واعر بنين بنين البنات، غنشاركه معكم. قاصح شوية كان في الثلاجة، غادي نديرو فوق البوطه حتى يطلق واحد شوية عاد نديرو فيهم. صافي. ولا عندكم البنان البنات تقدروا ديروا شوية ديال البنان مع الشكلاط. وهنايا البنات بالنسبة لكان الشكلاط عندكم في الثلاجة وقاصح وبغيتو ديروه في الكريب، ديروه هكا في حمام مريم. هاد الشكلاط اصلا البنات راه بحال النوتيلا كيكون خفيف، غير في الثلاجة كيقساح. اما الا كان الحال سخون وكان غير على برا راه كتلقاوه مطلوق. صافي غادي درتو في حمام مريم حتى طلق ليا واحد شوية. صافي وبديت كندهن في الكريب ديالي وانا ومروان، عرفتي كناكلو فيه دابا يا البنات، عرفتو مع محشين وشحال هادي ما بقيتش درتو. شوفوا البنات راه كيجي زوين. والبنات صافي ساليت، وهنايا غادي يكون الاخر ديال la vidéo ديالي. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، واخا خصكم عرفتي batterie faible كن راه هذا الفيديو صورته لكم بصعوبة، راه كنطفي الكاميرا وكنجلس شوية حتى كنتسارح وكنوض كنكمل لكم. فاش كيكون عرفتو تصوروا سيمانه البنات وانا الناس مخربق ليا، اصعب حاجة. صافي كتولي تحسي براسك. المهم الله يصاوب. كنتمنى هاد الحالة ما تبقاش تحسن في القريب العاجل يا ربي، واخا ما خليت ما درت. مهم شنو نقول لكم البنات، شوفوا اختي الازرق والكري. قولوا لي كما قلت لكم البنات، قولوا لي واش نخلي هاد المخدات واخا درتهم باش نتوسطهم، واش نخليهم هكا نخلي 4 ولا نحيدهم ونرد المزود. صراحة حتى هكا جا زوين، انا عجبني هكايا. هذاك المزود ما بقاش كيعجبني الشكل ديالو. وصافي البنات هنا غادي نقول لكم بالسلامة عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام، الله يسهل عليكم، و bye bye.